يا جدعان عشاق مصر، النهاردة هنتكلم عن واحد من أهم وأغرب رموز التاريخ المصري القديم، أبو الهول. أيوة، التمثال الضخم اللي واقف حارس على هضبة الجيزة وشايف كل حاجة حواليها من آلاف السنين. أبو الهول ده بقى جسمه جسم أسد وراسه راس إنسان. ناس كتير بتشوفه رمز للقوة والحكمة، بس الحكاية الطريفة بقى محدش عارف بالظبط مين بناه أو ليه شكله كده. بعض العلماء بيقولوا إنه ممكن يكون بيرمز للملك خفرع، بس ده مش أكيد. وناس تانية بتعتقد إنه أكتر من مجرد تمثال، ممكن يكون رمز لمعاني أعمق زي الحكمة، القوة، أو حتى الشجاعة. نيجي بقى للمكان. أبو الهول موجود في الجيزة جنب الأهرامات الشهيرة. مش مجرد تمثال كبير، ده منحوت بالكامل من صخر الجيزة، وكمان بيبص ناحية الشرق، دايما مستني شروق الشمس. حاجة تحف صح؟ ولما أقول ضخم فأنا أقصد ضخم بجد. طوله حوالي 73 متر وارتفاعه 20 متر. لو وقفت جنبه هتحس إنك صغير خالص بجد، شكله هيخطف أنفاسك حتى من بعيد. في أساطير كتير قوي عن أبو الهول. ناس بتقول إنه كان بيحرس الأهرامات وما يخليش حد يعدي إلا لو عنده حاجة مهمة يعملها. وناس تانية بتعتقد إنه كان عنده قوة سحرية بتحميه من الأعداء. وفي قصص بتقول إن في يوم من الأيام أبو الهول هيتكلم ويكشف أسرار الأهرامات. تخيل كده، بس الحياة ما كانتش سهلة على أبو الهول. دايما في معركة مع الرمل، في أجزاء من جسمه مدفونة تحت الرمل. مش عشان كان معمول وحش، لا، ده بسبب الرياح القوية وحركة الرمال على مر السنين. زمان الناس حاولوا يكشفوا أسراره، كانوا بيحفروا حواليه عشان يلاقوا قصص مدفونة. لو بصيت كويس هتلاحظ إن في أجزاء من أبو الهول تم ترميمها، مثلا مناخيره مكسورة. ناس بتقول إنها تأكلت مع مرور الزمن، وقصص تانية بتقول إن واحد اسمه محمد صائم الدهر كسرها في القرن الرابع عشر. أيوة، لغز كبير. والأسئلة الكبيرة لسه موجودة. ليه أبو الهول عنده راس إنسان وجسم أسد؟ ليه مش زي التماثيل التانية من نفس العصر؟ وإزاي قدر يصمد آلاف السنين بأضرار بسيطة؟ الأسئلة دي بتشغل الباحثين والعلماء، دايما بيدوروا على إجابات. وده أبو الهول يا سيدي، مش مجرد تمثال ضخم، ده رمز لمصر القديمة لسه بيسحرنا لحد دلوقتي. كل ما تبص عليه بتحس إن في سر مستخبي مستني يتكشف، وده اللي بيخليه مميز. خلاص كده خلصت حلقة النهاردة عن أبو الهول، التمثال اللي مخلي الكل بيتكلم عنه، بيتحير بسببه، وبيحلم بأسراره. أشوفكم الحلقة الجاية.